السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاح أسترازينكا. أسترازينكا ده لقاح إنجليزي. اللقاح ده أساسا بيعتمد في الشغل بتاعه على الفيروسات اللي احنا بنسميها أدينو فيروسز. الأدينو فيروسز دي فيروسات عادة بتهاجم الشمبانزي. لما بتهاجم الإنسان بتسبب زي دور برد بسيط. الأدينو فيروسز دي احنا استفدنا منها في ان احنا بنحقن فيها الشفرة الوراثية او الجين اللي بيعمل السبايك بروتين بتاع كورونا فيروس. لما حقناه جوه الأدينو فيروس، خدنا بعد كده الأدينو فيروس وحقناه في الإنسان. لما دخل الادينو فيروس جوه الانسان، ابتدت الخلايا الدفاعيه تهاجم الادينو فيروس. الادينو فيروس اخترق الخلايا الدفاعيه، وابتدت الشفره اللي احنا حاطينها جوه الادينو فيروس تطلع وتبتدي تكون وتصنع داخل الخلايا الدفاعيه السبايك بروتين اللي هي بتاعه كورونا فيروس. والسبايك بروتين دي هي ابتدت تظهر على سطح الخلايا الدفاعية. لما ظهرت على سطح الخلايا الدفاعية، ابتدى الجهاز المناعي يفهم ان في عدو دخل جوه جسم الانسان، وابتدت الخلايا اللي احنا بنسميها تي هيلبر يحصل لها نوع من انواع الاثارة والنمو والكثرة، وزادت عددها، وابتدت ايضا تثير خلايا اخرى اسمها بيتا سيلز. والبيتا سيلز ابتدت تثير خلايا اخرى اسمها البلازما سيلز. البلازما سيلز دي هي اللي بتصنع الاجسام المضادة ضد فيروس كورونا. بعد كده بتطلع خلايا تانية اسمها التي كيلينج سيلز. التي كيلينج سيلز دي بتقتل الخلايا الدفاعية اللي هي الأولية خالص اللي كان فيها الأدينو فيروسز، وبالتالي يتخلص الجسم من هذه الخلايا اللي فيها الأدينو فيروسز. وبالتالي في النهاية احنا حصلنا في النهاية على أجسام مضادة ضد السبايك بروتين بتاعت فيروس كورونا، وهي دي اللي بتحمينا من فيروس كورونا. طيب، بالنسبة لهذا اللقاح، الطريقة بتاعت تصنيعه دي هي تعتبر تكنولوجيا حديثة. استخدمنا فيها فيروسات أصلا كانت بتهاجم الشمبانزي، استخدمناها في الإنسان، ولكن هذه الفيروسات لا تستطيع أن تتكاثر في جسم الإنسان، وبالتالي احنا حققنا الهدف منها في ان هي توجد لنا اجسام مضادة ضد فيروس كورونا. طبعا لا تشكل اي خطر على الانسان. النقطة الثانية كمان ان هذا اللقاح نجح في المراحل الاولانية على الحيوانات، وبالتالي انتقل للمراحل على الاختبارات على البشر. فنجح في المرحلة الاولى اللي هي اقل من 100 شخص، ونجح في المرحلة الثانية اللي هي أقل من 1000 شخص، ونجح في المرحلة الثالثة اللي هي من 1000 ل 10000 شخص، وبالتالي أخذ الموافقة على التصريح الطارئ في الاستخدام. طبعا انتشر هذا اللقاح، وسبب انتشاره ان هو اساسا لقاح يعتبر الى حد كبير آمن وفعال. درجة فعاليته تصل إلى حوالي 64%، بيحمينا من كورونا فيروس. طيب، بالنسبة طبعا ده بالنسبة 64% ده بالنسبة للعدوى بتاعة فيروس كورونا. إنما بالنسبة للحالات اللي هي تحتاج مستشفى أو تحتاج عناية مركزة، أو الحالات الشديدة قوي، فالنسبة بترتفع جدا جدا، تقد تصل إلى أكثر من 90% أو 100%. طيب، بالنسبة لهذا اللقاح، احنا بنحفظه من درجتين ل8 درجة مئوية، يعني في الثلاجة العادية. طبعا ده سهل انتشاره على مستوى العالم كله.
هذا اللقاح بيتاخد في جرعتين ما بينهم من 8 أسابيع ل 12 أسبوع. طب إيه هي الآثار الجانبية بتاعت هذا اللقاح؟ أولا بعد الحقن الأول، الجرعة الأولى والجرعة الثانية، ممكن الشخص يصاب بألم في الذراع، احمرار، تورم، ممكن انتفاخ في الغدد الليمفاوية، ممكن يصاب بارتفاع في درجة الحرارة، غثيان، قيء، ألم في البطن، في بعض الأحيان إسهال، في بعض الأحيان يحصل له توعك، حمى. الشخص ده ممكن يجيله ألم في بطنه. كل الآثار الجانبية دي تعتبر بسيطة، وفي نفس الوقت لو احنا خدنا راس باراسيتامول هتتحسن هذه الأعراض، ودي عادة بتظهر في أول يوم أو تاني يوم. في بعض الأحيان بتظهر نوع من أنواع الحساسية الشديدة، وعشان كده احنا بننصح ان اي حد ياخد التطعيم يقعد حوالي ربع ساعة في مركز الصحي، على اساس يبقى تحت المراقبة. لو حصلت اي حساسية شديدة فيتخذ الاجراءات اللازمة، ولكن هذه الحساسية الشديدة تعتبر نادرة. ففي بعض الحالات النادرة ظهر نوع من انواع الضعف في العضلات، نسميه جيلان باري. ده مرض عصبي، وطبعا ده حالات نادرة الحدوث، بتأثر في الرجلين وبيحصل نوع من انواع الخدلان والضعف في الرجلين، ممكن يؤدي الى شلل، والشلل ده ممكن يصعد للحلق، يعني يقدر المريض لا يستطيع ان هو يبلع. في بعض الاحيان بيحصل شلل في الاعصاب بتاعه الدماغ، ممكن الشخص ده يشوف الحاجه اتنين. طبعا دي حالات نادره جدا جدا. جيلان باري ده يعتبر من الحالات النادره في لقاح استرازينكا. طبعا احنا بننبه ان اي حد يحصل له اي ضعف في العضلات بعد لما خد الجرعه، ان هو على طول يتوجه لاقرب مركز طبي. طيب في بعض الحالات ايضا ظهرت نادره جدا بردك، نسميها كابيلاري ليك سيندروم. ده بيحصل نوع من انواع ارتشاح في الاوعيه الدمويه والشعيرات الدمويه، ويؤدي الى تورم في الايدين والرجلين. طبعا دي تعتبر بردك حالات خطيره، لانها بتهبط الضغط جامد وبيحصل اغماءات، وبالتالي بردك فاحنا بننصح الناس اللي يحصل لها حاجه زي كده ان هي تتوجه لاقرب مركز طبي، ودي حالات نادره جدا. ايضا في بعض الحالات ظهرت حالات جلطات. طبعا بالنسبه للجلطات دي تعتبر الى حد كبير نادره بردك، حوالي 4 في المليون. تعتبر نادره جدا جدا، ولكن احنا بننصح اي شخص اخذ التطعيم لو حس ان هو في ضيق نفس، لو حس بصداع شديد جدا، او لو حس بان في بقع دموية موجودة تحت الجلد، عليه ان هو يتوجه فورا لأقرب مركز طبي. طبعا بالنسبة لهذا اللقاح هو بيحمينا ايضا ضد المتحورات الفا وبيتا وجاما ودلتا، وبالتالي فهو يعني تعتبر الى حد ما كفء في حمايتنا ضد المتحورات الجديدة. بالنسبة لهذا اللقاح طبعا هو ما بيحميناش من العدوى 100%، وبالتالي يلتزم الشخص اللي هو خد اللقاح بان هو برضك يلبس الكمامة، ويحاول يبعد، يعمل نوع من انواع التباعد الاجتماعي، وما يدخلش في الاماكن المزدحمة، ويغسل ايديه باستمرار، على اساس ان احنا دي الاجراءات الاحترازية المهمة في الحماية من فيروس كورونا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.